السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم راح تشوفوا معايا طريقة تحضير الدوناتس ولا لي بيني، طريقة جد سهلة، والاهم من كل هذا يجبنا بزاف. تبعوا معايا الطريقة حتى التالي. هنا عندي كاس ماشي معمر تاع حليب، يعني تاع 240 مليلتر، يكون دافي، خميرة الخبز، السكر والملح. بالنسبة للمقادير راح تلقاهم في صندوق الوصف، وهنا تاني مكتوبين قدامكم في الشاشة. خلطهم مليح كما راكم تلاحظوا. بعد نزيدو عليهم 350 غرام تاع فرينة، يعني نضيفوها ضربة واحدة، نديرو هكا فارغ في الوسط. نزيدو عليهم حبة بيض كاملة، يعني تكون درجة حد الغرفة. خلطوهم مليح كما راكم تلاحظوا. نبداو نخلطو بالسباتول حتى نتحصلوا على عجينة. هاد العجينه صدقوني تجي خفيفه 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 ريشه، يعني ننصحكم تجربوها. بون، بالنسبه لهاد العجينه انا بالعاني درتها في هكا، خدمتها بيدي. نتوما الا كان عندكم العجين الكهربائي ولا البيترا، تقدروا تستعملوا البيترا هكا باش تجيكم سهله، ويعني بالخف تكملوها. انا هنا بالعاني درتها بيدي كما قلت لكم باش نشوف، يعني نوريكم الطريقه تاعها بالنسبه للناس اللي ما عندهاش بيترا. هنا زدت عليهم الزبده كيما شفتوا. بالنسبه للزبده انا ما كانش عندي، كنت حاسبه باللي عندي، كانت عندي حوالي مغرفه، واضطريت باش نكمل هذيك البقيه تاع الزبده، يعني درت 40 غرام في هذه الوصفه. كملتها بزبده التوريق، بصح نتوما ننصحكم ما ديروا زبده التوريق، ديروا يعني هي تجي مليحه ماشي ما تجيش مليحه، بصح شغل تعذبكم شويه باش تدخل، سورتو الا كانت قاصحه. فهمتوني؟ دروك الزبده نتوما اللي ديروها سواء تكون دارجحه الغرفه سواء تكون دايبه، واحده من زوج. هي من الاحسن تكون دارجحه الغرفه باش تدخل لكم فاطمه في العجينه. كما راكم تشوفوا هنا غادي نبداو نعجنوا في العجينه مده ربع ساعه حتى 20 دقيقه بهذه الطريقه، يعني ما تضغطوش عليها بزاف، برك تنشعوها كما راكم تشوفوا، تعاودوا تاني ترجعوها غير هكا حتى تفوت 20 دقيقه ولا ربع ساعه، يعني حتى تحصلوا على عجينه ملساء. في الاولى تكون تتلصق، من بعد ما توليش تتلصق. كيما تشوفوا هنا بنخبطوها هكا، والعجينه تاعكم كي تبدا تعجنوها في الاولى شغل تبدا تلصق كيما قلت لكم، من بعد غير بشويه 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 حتى تفوت هكا ربع ساعه، ولا تبدا شغل تحسوا الهواء دخل فيها، ولات خفيفه، ولات ما تلاصقش، وتاني تحسوا هكا شغل تطرطق. كم فاهميني؟ من بعد هنايا كيما راكم تشوفوا نتحصلوا على هذا القوام، نخلوها تريح مده ساعه كامله، نغطوا عليها. بعد نروحوا نجهزوا الكريمه تاعنا. درت هنايا نص لتر تاع حليب، راح ندير واحد الكريمه شابه بزاف، نصحكم تجربوها. هنا درت واحد جوج مغارف كبار ونص تاع مايزينا. هنا تاني درت عليهم السكر حسب الكاميرا يتمشى، هي كانت حابسه. كاس قلب تاع السكر، يعني تاع 220 مليلتر الحجم تاع الكاس. خلطوهم كامل مع بعض كما راكم تشوفوا على نار متوسطه، ما تكونش عاليه بزاف. زدت عليهم 3 حبات مخفوقين تاع بيض. نبداو نحركوا فيهم حتى نحصلوا على كريمه تكون كثيفه، يعني ما تتقالش بزاف، بصح يعني كي تبدا تشكل فوقها تنقلوها. كما راكم تشوفوا الكريمه تحصلنا عليها، راح نزيدهم لافاني. هنايا لافاني من الاحسن تكون الجوده تاعها مليحه باش تغطي لكم على الريحه تاع البيض، اللي ما يبغوش ريحه البيض. بالنسبه هنا لا كريم تقدروا تخلوها فاني، كما تقدروا ديروها كما انا غادي نديرها. هنا نخلطوا كامل مع بعض لافاني تاعنا مع لا كريم كما راكم تشوفوا. ومن بعد راح نقسم هذه لا كريم تاعي على جوج، نص غادي نخليها شوكو، والنص غادي نديرها سيترون. بون نتوما لما كنتوش تبغوا لا سيترون لا شيكولا تقدروا ديروها فاني برك، تخلوها كيما راهي. هنا نص لوزت عليه 100 غرام تاع شيكولا، كيما راكم تشوفوا نخلطهم كامل مع بعض حتى هذيك الشيكولا تاعنا تذوب، يعني غادي تذوب لنا بدرجه الكريمه تاعنا بلا ما تعاودوا ترجعوها للغاز. الكريمه اللي بغيتها بزاف وعجبتني بزاف يجي شابه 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 هي تاع الليم. نتوما تاني كلي كنتو تبغوا تاع الليم متاكده انه راح تعجبكم بزاف. هنا زدت عليهم مغرفه صغيره مغرفه كبيره عفوا تاع عصير ليمون، مبشور الليمون ومعطر ومنكه في نفس الوقت، معطر عفوا وملون تاع الليمون. كما راكم شفتوا تقدروا تستعملوا غير معطر، ما ديروش ملون.
تاع الليمون باش تعطينا هذاك اللون الاصفر الشباب. الا كنتو باغيين هكا لا كولر تاعها ماشي صفرا كيما هكا، تقدروا كيما قلت لكم ديروا غير الارون برك، نغطاهم هكا في بالسيلوفان، خلوهم في الثلاجه يبردوا باش ما يدولناش القشره. بعد ما فاتت ساعه على العجينه كيما راكم تشوفوا الله يبارك الحجم تاعها راه ضاعف، راح نحطوها على سطح العمل تاعنا وراح نعجنوها واحد 2 دقائق واحده اخرى. بعد روحوا نبداو نحلو في العجينه تاعنا. يعني كما شفتوا الطريقه كانت جد سهله، مع العجينه تاعنا كانت مكوناتها جد بسيطه. كما قلت لكم الا كان عندكم البيترا تقدروا تستعملوه، يعني منها يوفر عليكم الجهد والوقت في نفس الوقت. كما راكم تشوفوا تحصلوا على هذا القوام، تكون طريه وما تتلاصقش كامل في اليد. نبداو نحلو العجينه تاعنا، جيبوا الحلال كما راكم تشوفوا، نحلوها على سمك 2 سنتيم، ما تحلوهاش رقيقه بزاف، ما لازمش تكون رقيقه. هي سي فري كي خدمتها بيدي دات لي شويه وقت وعيتني شويه في العجين تاعها، لانه 20 دقيقه كامله وانا نعجن فيها. بصح تستاهل، يعني تعبها يستاهل. بصح كيما قلت لكم الا كان عندكم بيترا من احسن تستعملوه. من بعد راح نقطع العجينه تاعي دوائر، يكون القطر تاعها حوالي 6 ولا 5 سنتيم كيما راكم تشوفوا. تقدروا تستعملوا دوائر شويه صغار على هادو، لانه من بعد العجينه تاعكم غادي تزيد تخمر، سورتو من تقلوها غادي تزيد تضعف. هنا العجينه تاعي اللي قسمتها وهذيك البقيه اللي بقات راح نعاودو نخدموا بها اكيد. الا شفتوها نتوما تقاوم بكم تخلوها تريح شويه باش تقطعوها. هذا هو السمك تاعنا، لازم يكون كيما هكا، وحاولوا تشكلوا دائره يعني باش ما يتقلوهم الشكل تاعهم ما يخسرش. انا حبيت شويه ديفورماولي بصح معليش جاو شابين تانيك، يعني في الجود تاعهم وتحسوا راكم تاكلوا في القطن ماشي راكم تاكلوا في هكا عجينه فري، جات شابه بزاف. بعد خلوهم يختمروا نص ساعه واحده اخرى وروحوا نقلوهم على زيت تكون درجه الحراره تاعها متوسطه، ما لازمش تكون عاليه بزاف باش ما تنحرق لكمش وتحمر لكم بالخف. هنا روحوا هكا كيما راكم تشوفون نرشوا عليها داك الزيت من الفوق باش تزيد تخمر. كيما راكم تشوفوا زاد طلعت. بعد نروحو نقلبوها على الجهه الزوجه تاعها. نحصلوا على هذا اللون الشباب هذا. من بعد نروحو نقلوها او نقطروها مليح من الزيت. انا حطيتها في شبكه، نتوما تقدروا تحطوها في كسكاس ولا كان عندكم بابي تاع الزيت ثاني تقدروا تحطوها فوقها. من تحصلوا على هذا اللون من الجهتين نقلعوهم قطروهم مليح من الزيت كيما قلت لكم. من بعد نروح نخليهم يدفاو شويه، يعني ما يكونوش حامين بزاف وما تخليهمش انك يبردوا كاع. يعني نروح نرمضوهم في السكر. الا خليتوهم حتى يبردوا كاع ما غاديش يلصق لكم السكر تاعكم، على هذه قلت لكم لازم يكونوا شويه دافين. تحصلوا على هذا الشكل بعد ما كانوا بردوا. راح نجيب هنا عود تاع الشوا، نحاول نعمل هكا ثقب صغير هكا في الجنب. بعد نروح نعمروها بلا كريم تاعنا. هنا بعد ما كانت بردت درتها في لي بوش هادو تاع البلاستيك، وهذه الكريمه تاع اللي مش حاجات بنينه ما تصدقوش، يعني روعه روعه في المذاق تاعها، سورتو اللي يبغوا الليم ننصحكم تجربوها. تاع الشيكولا تاني جات شابه بصح عجبتني تاع الليم اكثر. نعمرو تاني هنا الكريمه تاعنا تاع الشيكولا. هنا كي تحسوا الحبه تاعكم تقالت في يدكم وتخرج لكم هكا من الفوق تحبسوا، يعني ما تزيدوش تعمروها اكثر سينو تطرطق يعني. من بعد هنا الحبه تاعكم من الاحسن بعد ما تعمروهم تخلوهم واقفين، لانه يعني هي تاع الشيكولا ماشي بروبليم جات شويه ثقيله، لانه كيما تعرفوا الشيكولا بالخف تجمد. بصح تاع الليم من الاحسن توقفوهم لانه جات شويه كشغل هكا خفيفه، سما مع حبه تاعي كانوا شويه دافين سما ساحت لي شويه.
بصح كون تخلوهم غدوة من داك وتاكلوهم في الثلاجة يكونوا قد شويه رواح. هذا هو الشكل تاعنا بلي تحصلنا عليه. شوف كيفاه جاو، الله يبارك يشاهو. ننصحكم تجربوا هذه الوصفة لانه فعلا فعلا تستحق التجربة. ويعني انا اول مره ندير هادو الدوناتس، يعني جامي لا درتهم، بصح الوصفه كانت جد جد ناجحه. الله يبارك. ننصحكم ان تجربوها. شوف نقسم معكم حبه كيفاه تجي من الداخل، يعني من تحلوا هذيك الحبه تاعكم شوف كيفاه تسيح. الله يبارك، جات شابه بزاف. ننصحكم تجربوها والسلام عليكم.